I would like to call the adolescents of the GTN school to come on the stage and bludgeon the respected guests with their stunning welcome performance. So please, welcome on the stage, Amen and her team. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حزت غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر لا نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا نرضي الناس بما لا الله لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى تتقبلهم الناس لست أقلدهم إلا بما يرضيني كي يرضيني سأكون أنا مثلي تماما هدانا فقناعتي تكفيني ذاك يقيني لا نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا نرضي الناس بما لا الله لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى تزداد جمالا سأكون أنا من أرضانا من نسعى لرضاهم وأكون أنا من أرضانا برضاهم لا نحتاج المال كي نزداد جمالا جوهرنا هنا في القلب تلالا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا ذاك جمالنا يسمو يتعالى تزداد جمالا تزداد جمالا Galing po.